تحدث الإعلامي أحمد شوبير خلال برنامجه الإذاعي صباح اليوم عن آخر تطورات ملف المدير الفني الجديد للنادي الأهلي، مؤكداً وجود مفاوضات جادة مع عدد من المدربين الأجانب، وتناول بالتفصيل ما يثار بشأن التفاوض مع البرتغالي روي فيتوريا المدير الفني السابق لمنتخب مصر. وقال شوبير إنه تواصل مع مصدر مسؤول داخل النادي الأهلي وأكد له أن هناك مفاوضات قوية مع مدربين أجانب، ولكن دون الكشف عن الأسماء. وأضاف شوبير في تصريحاته: هذا ما قيل لي نصاً، نعم، هناك تفاوض بقوة مع مدربين أجانب. وأوضح شوبير أنه تم استشارة بعض لاعبي المنتخب الوطني الذين عملوا تحت قيادة روي فيتوريا، مثل محمود حسن تريزيجيه، محمد الشناوي، ومحمد هاني، وأشاروا جميعاً إلى أنه مدرب جيد، معربين عن إعجابهم بأسلوبه التدريبي. لكن الإعلامي الكبير أكد أنه لا يمكن الجزم بوجود مفاوضات رسمية مع فيتوريا، قائلاً: لا أعلم إن كان الأهلي يتفاوض معه فعلياً أم لا، لكني أتحفظ على صيغة الأخبار التي تتحدث عن أن الأهلي يحاول إقناع مدرب ما. الأهلي لا يقنع أحداً، هو ناد كبير يقدم عرضاً رسمياً، والمدرب إما يوافق أو يرفض. وتطرق شوبير إلى حالة الجدل الجماهيري التي أثيرت بعد رحيل المدرب السويسري مارسيل كولر، قائلاً: الكثير من جماهير الأهلي بدأت تبدي ندمها على رحيل كولر، لكن الحقيقة أن نفس هذه الجماهير كانت قد طالبت برحيله في وقت سابق، كما فعلت مع مدربين آخرين مثل عماد النحاس وريبيرو. وفي تعليق آخر أشار شوبير إلى أن فيتوريا متاح حالياً بعد رحيله عن نادي باناثينايكوس اليوناني، حيث كان يتقاضى راتباً أقل مما كان يتقاضاه أثناء فترة تدريبه لمنتخب مصر، مما يجعل التفاوض معه أمراً ممكناً في حال رغبة الأهلي. واختتم شوبير حديثه بالتأكيد على مكانة النادي الأهلي الكبيرة، قائلاً: الأهلي ناد كبير، وأي مدرب يتمنى تدريبه. وقد قال ميكالي مدرب المنتخب الأولمبي إن تدريب الأهلي شرف لأي مدرب. وأضاف أن مصطلح يحاول إقناع لا يعكس الواقع بدقة، مشدداً على أن الأهلي يقدم عروضاً رسمية وعلى المدرب قبولها أو رفضها. وأيضاً أشار شوبير إلى أن هناك مدربين يرفضون العمل في مصر بسبب تجارب سابقة غير موفقة، لكنه أكد أن فيتوريا يحظى بتقدير كبير من اللاعبين والمدربين الذين تحدث معهم شخصياً. يترقب جمهور الأهلي التعاقد مع المدرب الجديد، خاصة في ظل الجدل الذي أثير حول رحيل كولر وتوقعات الجماهير حول هوية المدرب القادم. ويبدو أن الإدارة الحمراء تبحث بجدية عن مدرب يتماشى مع طموحات الفريق، خاصة في ظل التحديات المحلية والقارية المقبلة. أعلن دكتور أحمد جاب الله رئيس الجهاز الطبي للنادي الأهلي أن الفحوصات الطبية التي خضع لها اللاعب أحمد سيد زيزو قد أثبتت إصابته بشد من الدرجة الثانية في العضلة الضامة. وأوضح جاب الله أن الفحوصات شملت سونار ورنين مغناطيسي، وكانت النتائج مؤكدة على الإصابة التي تحتاج إلى فترة تأهيل. وقال طبيب النادي الأهلي في تصريحاته: بدأ اللاعب أحمد سيد زيزو تنفيذ البرنامج التأهيلي المخصص له، وسيتم متابعته بشكل مستمر للتأكد من جاهزيته بشكل كامل للتدريبات والمباريات القادمة. ويسعى الأهلي لتحقيق فوز ثمين في مباراته المقبلة، خاصة مع استمرار غياب بعض اللاعبين المؤثرين بسبب الإصابات، مثل أحمد سيد زيزو الذي يعتبر من أبرز لاعبي الفريق. وتزيد أهمية المباراة بالنسبة للأهلي في ظل النتائج غير المتوقعة التي حققها في بداية الموسم. أعلن النادي الأهلي عن تواجد لاعب خط الوسط إمام عاشور في أحد المستشفيات لتلقي العلاج اللازم بعد إصابته بفيروس A، حيث يحتاج إلى فترة من الملاحظة الطبية والعلاج للتعافي من هذه الإصابة. ويخضع إمام عاشور حالياً لتحاليل وفحوصات طبية مكثفة للاطمئنان على حالته الصحية، وذلك تحت إشراف الفريق الطبي المعالج. وبحسب تصريحات الدكتور أحمد جاب الله رئيس الجهاز الطبي بالنادي الأهلي، فإن اللاعب يعاني من آلام حادة في البطن، ويشتبه في إصابته بنزلة معوية استلزمت وضعه تحت الملاحظة الطبية منذ نهاية مباراة الأهلي أمام إنبي، والتي انتهت بالتعادل الإيجابي بهدف لكل فريق. يشرف الجهاز الطبي للنادي الأهلي على متابعة تطورات حالة إمام عاشور بشكل مستمر،
وقال جاب الله في تصريحات للموقع الرسمي للنادي: إمام عاشور يخضع لفحوصات شاملة وتحاليل دقيقة لتحديد أسباب الآلام التي يعاني منها، ويتواجد حالياً بالمستشفى تحت الملاحظة الطبية لمدة 3 أيام، على أن يتم إجراء فحوصات جديدة بعد ذلك للاطمئنان على حالته. في خطوة احترازية، أجرى الجهاز الطبي للأهلي تحليلاً لجميع لاعبي الفريق والجهاز الفني والطبي للاطمئنان على عدم انتقال العدوى بينهم. وأكدت نتائج التحاليل أن جميع العينات جاءت سلبية، مما يعني أن العدوى لم تنتقل إلى أي من أفراد الفريق. في إطار الإجراءات الاحترازية، خضعت أسرة إمام عاشور بما في ذلك زوجته وابنته كاتاليا ونجله فهد لفحوصات طبية عاجلة للاطمئنان على سلامتهم. وأكد الجهاز الطبي أن نتائج التحاليل كانت مطمئنة، حيث جاءت جميع العينات سلبية ولم يعاني أفراد الأسرة من أي أعراض صحية.